روي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خط خطا مستويا ثم قال: هذا سبيل الرشد وصراط الله فاتبعوه. ثم خط على كل جانب 6 خطوط ممالة، ثم قال: هذه سبل على كل سبيل منها شيطان يدعو إليه فاجتنبوه. وتلا هذه الآية: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. جميع المكلفين يتعلموا دينهم وأن يتفقهوا في دينهم. كل واحد من الرجال والنساء عليه يتفقه في دينه، عليه يتعلم ما لا يسعه جهله، هذا واجب، لأنك مخلوق لعبادة الله، ولا طريق إلى معرفة هذه العبادة ولا سبيل إليها إلا بالله، ثم بالتعلم والتفقه في الدين. فالواجب على المكلفين جميعا أن يتفقهوا في الدين وأن يتعلموا ما لا يسعهم جهله، كيف يصلون، كيف يصومون، كيف يزكون، كيف يحجون، كيف يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر، كيف يعلمون أولادهم، كيف يتعاونون مع أهليهم، كيف يدعون ما حرم الله عليهم، يتعلمون. يقول النبي الكريم عليه الصلاة والسلام: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. معنى ذلك أن الذي لا يتعلم ولا يتفقه ما أراد الله به خيرا ولا حول ولا قوة. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. معاشر الإخوة الكرام، لقاؤنا هذه الليلة التي نسأل الله جل وعلا أن يجعلها ليلة خير وبركة وتقرب إلى الله سبحانه وتعالى بمذاكرة أعظم آية في كتابه جل وعلا، آية الكرسي. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. وهذه الآية تحتاج منا جميعا إلى عناية بالغة واهتمام كبير، عناية بها من حيث المواظبة على تلاوتها، ولا سيما في الأوقات الموظفة الراتبة لتلاوتها في اليوم والليلة، مما سيأتي بيانه والإشارة إليه، ومن حيث تعقل معانيها ومعرفة دلالاتها وتدبر مضامينها. وقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن عموما: أفلا يتدبرون القرآن؟ فكيف الأمر بأعظم آية في كتاب الله جل وعلا. ومن حيث تحقيق ما دلت عليه من الإخلاص لله تبارك وتعالى وتعظيمه جل وعلا وتحقيق التوحيد له والبراءة من الشرك والخلوص منه. فهذه الآية المباركة العظيمة تحتاج منا إلى مزيد عناية ومواصلة في
ثمارها العظيمة وأكلها المبارك ونتائجها العظيمة المثمرة على تاليها ومتدبرها ومحققها في دنياه وأخراه. ولعل أول ما نبدأ به الحديث عن هذه الآية المباركة ما جاء في صحيح مسلم عن أبي بن كعب رضي الله عنه قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أبا المنذر، أي آية من كتاب الله معك أعظم؟ أي آية من كتاب الله معك أعظم؟ قال: قلت: الله ورسوله أعلم. قال: يا أبي أو يا أبا المنذر، أي آية معك من كتاب الله أعظم؟ قال: قلت: آية الكرسي، الله لا إله إلا هو الحي القيوم. قال: فضرب النبي صلى الله عليه وسلم بيده على صدري وقال: والله ليهنك العلم يا أبا المنذر، والله ليهنك العلم يا أبا المنذر، أي هنيئا لك هذا العلم العظيم الذي ساقه الله لك ومن عليك به، ليهنك العلم. ويحلف على هذه التهنئة بالله تبارك وتعالى تعلية لهذا المقام وتفخيما لهذا الشأن. وهنا أيها الأخ الموفق، لا بد أن تتأمل في أمور عديدة تبين لك عظم هذا الأمر وفخامته وكبره. أعني هذا الجواب المسدد الذي أجاب به هذا الصحابي الجليل رضي الله عنه. فتأمل أولا أن هذا الصحابي لما سأله النبي عليه الصلاة والسلام هذا السؤال: أي آية معك من كتاب الله أعظم؟ وأبي من حفاظ القرآن، فالقرآن معه كله في صدره، يحفظ القرآن كاملا، بل قالوا في ترجمته سيد القراء، فمعه القرآن كاملا، وآيات القرآن تزيد على 6,000 آية، والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: أي آية معك من كتاب الله أعظم؟ فهو يستخرج آية هي أعظم آية في القرآن من بين ما يزيد على 6,000 آية، ليس استخراجه لها من بين 10 آيات أو 20، وليس استخراجه لها من بين 100 آية أو 200، بل من آيات يزيد عددها على 6,000 آية. تأمل أيضا أن أبيا رضي الله عنه أجاب على هذا السؤال في الوقفة نفسها، ليس بعد مهلة زمنية للتفكير والتأمل كأسبوع أو أسبوعين أو شهر أو شهرين ثم يأتي بالجواب، بل الجواب في الوقفة نفسها. في أول الأمر لما سأله النبي عليه الصلاة والسلام: أي آية معك من كتاب الله أعظم؟ قال: الله ورسوله أعلم. فلما أعاد عليه السؤال أدرك رضي الله عنه أن إعادة السؤال هنا إذن له رضي الله عنه بالاجتهاد في الأمر بين يدي رسول الله عليه الصلاة والسلام. فلما شعر بهذا الإذن في الاجتهاد أجاب فورا قائلا: آية الكرسي، الله لا إله إلا هو الحي القيوم. وهنا أيها الأخ الموفق، حتى تدرك السرعة العظيمة لاستخراج هذا الجواب في هذه الوقفة القصيرة واللحظة اليسيرة، تأمل في هذا المقام
عظمة ومكانة التوحيد في قلوب الصحابة رضي الله عنهم، فهو سر الجواب وأساس المسألة. سر هذا الجواب وهذه المسألة العظيمة إدراك الصحابة رضي الله عنهم لمكانة التوحيد وعظم شأنه، وأن التوحيد هو أعظم شيء في القرآن. ولهذا أبي لما سأله النبي عليه الصلاة والسلام أي آية معك من كتاب الله أعظم، لم يرد على ذهنه آيات الأحكام، ولم يرد على ذهنه آيات الأمم أو قصص الأمم السابقة، ولم يرد على ذهنه آيات أهوال يوم القيامة، ولم يرد على ذهنه آيات الآداب أو نحوها، وإنما الذي جاء وقفز إلى ذهنه رأسا أعظم شيء في القرآن وهو توحيد الله، توحيد الله جل وعلا وإخلاص الدين له. فورد عنده آيات التوحيد، ووجد بفهمه للقرآن ومعرفته بدلالاته ومعانيه أن أعظم آيات التوحيد آية الكرسي، أعظم الآيات تقريرا للتوحيد وبيانا لبراهينه ودلائله آية الكرسي. حتى قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله في بعض تصانيفه إن ما اجتمع في آية الكرسي من براهين التوحيد ودلائله لم يأتي مجتمعا في آية أخرى غيرها في القرآن الكريم، بل ما جاء مجتمعا فيها جاء مفرقا في آيات، كما في أوائل سورة الحديد وخواتيم سورة الحشر ونحوها من آيات التوحيد في القرآن. فآية الكرسي اختصت من بين آي القرآن أنها آية أخلصت لتقرير التوحيد وبيان براهينه وذكر حججه ودلائله بما لم يأتي مجتمعا في آية أخرى من آيات القرآن الكريم. ولهذا بادر أبي رضي الله عنه هذه المبادرة وأجاب بهذا الجواب المسدد الذي يبين لنا مكانة التوحيد في قلوب الصحابة رضي الله عنهم وأرضاهم. شبيه بهذا مما يبين مكانة التوحيد في قلوب الصحابة قصة الصحابي الثابتة في الصحيح، قصة الصحابي الجليل الثابتة في صحيح البخاري وغيره، عندما بعثه النبي صلى الله عليه وسلم في سرية، عندما بعثه النبي صلى الله عليه وسلم في سرية، فكان يقرأ في أصحابه في كل ركعة بقل هو الله أحد، فأشكل عليهم هذا الأمر. ولما رجعوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم سألوه في ذلك، فقال لهم عليه الصلاة والسلام اسألوه لأي شيء كان يفعل ذلك، فسألوه لأي شيء يفعل ذلك فسألوه، فقال لأن فيها صفة الرحمن وأنا أحب الرحمن. هذا هو سر الأمر، لأن فيها صفة الرحمن وأنا أحب الرحمن. فأخبروا النبي صلى الله عليه وسلم فقال أخبروه أن الله يحبه، وفي رواية أن حبك إياها أدخلك الجنة، لأن فيها صفة الرحمن وأنا أحب الرحمن. آيات التوحيد لها شأنها ولها مكانتها ولها منزلتها ولها قدرها في نفوس الصحابة، لأنهم يدركون أنها أعظم شيء في القرآن الكريم، آيات أخلصت لبيان عظمة الرب، لبيان جلال الرب، لبيان كمال الرب سبحانه وتعالى، لبيان أنه وحده جل وعلا المستحق للعبادة دون سواه جل وعز. فكانت هذه الآيات لها شأن عظيم ومنزلة عالية. فآية الكرسي أعظم آية في القرآن، وسورة الإخلاص تعدل ثلث القرآن، ومن قرأ سورة
قل يا أيها الكافرون قبل أن ينام كتب له براءة من الشرك كما ثبت بذلك الحديث عن النبي عليه الصلاة والسلام، بل كان بعض السلف يسميها المقشقشة لأنها تقشقش الشرك وتزيله وتبعد الإنسان عنه إذا قرأ هذه السورة متدبرا لها. فالشاهد أن هذه الآية العظيمة المباركة أعظم آية القرآن على الإطلاق، وعظمتها من عظمة ألفاظها ومعانيها، وإلا فإن القرآن المتكلم به واحد وهو رب العالمين، ولكن آياته وسوره تفاضلت بتفاضل الألفاظ والمعاني المبينة. فالآيات التي بين فيها التوحيد وبين فيها عظمة الرب وجلاله وكماله سبحانه وتعالى، وبين فيها أنه المستحق للعبادة جل وعلا، أعظم من غيرها من الآيات. وهذا أمر بينه العلماء وأطال في بيانه وتوضيحه شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله في كتابه جواب أهل الإيمان في أن سورة قل هو الله أحد تعدل ثلث القرآن. أيها الإخوة، هذه الآية المباركة آية الكرسي ورد عن نبينا صلى الله عليه وسلم في أحاديث عديدة حث على قراءتها وترغيب في تلاوتها وتوظيفها في أيام المسلم ولياليه. والذي ثبت عنه في هذا الباب أنها تقرأ قراءة موظفة راتبة في اليوم والليلة أدبار الصلوات الخمس، كما في حديث أبي أمامة الباهلي في سنن النسائي وغيره عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من قرأ آية الكرسي دبر كل صلاة مكتوبة لم يمنعه من دخول الجنة إلا أن يموت. يقول ابن القيم رحمه الله في كتاب زاد المعاد: سمعت شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله يقول: ما تركتها عقيب كل صلاة، ما تركتها عقيب كل صلاة. ويشرع قراءتها كل ليلة إذا أوى المسلم إلى فراشه، لما ثبت في صحيح البخاري في قصة أسير أبي هريرة رضي الله عنه. ولهذا نبه أهل العلم أن هذه الآية ونظائرها من آية القرآن الكريم أثرها في العبد فرع عن عناية العبد بتدبر معانيها وتأمل دلالاتها. ولعلك هنا ينقدح في ذهنك سؤال عن الحكمة في قراءة هذه الآية مرات وكرات في أيام المسلم ولياليه. وجواب ذلك أن ذلك كله استذكار للتوحيد وعناية بمقامه وتدبر لدلالاته وبراهينه، ليصبح المسلم في أيامه ولياليه لا يزال مستذكرا التوحيد مستحضرا له معتنيا بدلائله وبراهينه. وأقول هنا كلمة: من حفظ هذه الآية وفهمها وتدبرها وعقل مدلولها وحقق ما دلت عليه خرج من الشرك كله أوله وآخره، وخلص له توحيده بإذن الله تبارك وتعالى. فهي آية لها شأنها ولها مكانتها ولها أثرها، بل كما وصفها أهل العلم هي آية اشتملت على دروس مختصرة عظيمة النفع جليلة القدر في بيان التوحيد وتقريره وذكر دلائله وبراهينه. أيها الإخوة الكرام، بدأت هذه الآية المباركة العظيمة بكلمة التوحيد الخالدة لا إله إلا الله. صدرت هذه الآية بكلمة التوحيد الله لا إله إلا هو، صدرت الآية بذلك، ثم أتبع هذا التصدير بذكر البراهين وحشد الأدلة على هذا التوحيد
الذي خلق الخلق لأجله وأوجدوا لتحقيقه. التوحيد الذي خلقنا له صدرت الآية به: الله لا إله إلا هو، أي لا معبود بحق سواه. فكلمة لا إله إلا الله التي صدرت بها آية الكرسي هي أعظم الكلمات على الإطلاق وأجلها، وليس في الكلمات كلمة أعظم من هذه الكلمة، فهي أعظم الكلمات وأجلها. وقد قال النبي عليه الصلاة والسلام في بيان عظيم شأن هذه الكلمة: وخير ما قلته أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. فهي أعظم كلمة قالها نبي، وهي أول كلمة يسمعها الأقوام من أنبيائهم، وهي التي يسأل عنها الخلائق يوم القيامة. فيوم القيامة يسأل الأولون والآخرون: ماذا كنتم تعبدون؟ وجواب ذلك الصحيح الذي لا جواب غيره: لا إله إلا الله، علما بمعناها وتحقيقا لمدلولها وقياما بمقتضاها. لا إله إلا الله هي كلمة التوحيد وكلمة الإخلاص وكلمة التقوى والعروة الوثقى، كما قال الله سبحانه وتعالى في الآية التي تلي آية الكرسي: فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى، أي بلا إله إلا الله. بل قال سفيان بن عيينة رحمه الله: ما أنعم الله على عباده نعمة أعظم من أن عرفهم لا إله إلا الله. واقرأ دليل ذلك في سورة النحل التي هي سورة النعم، كما يسميها بذلك جماعة من أهل العلم، لكثرة ما عدد الله تبارك وتعالى بها من نعمه. بدأها جل وعلا بأعظم نعمة فقال سبحانه: أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون، ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. فصدرت بأعظم نعمة، وهي نعمة التوحيد التي تدل عليها كلمة التوحيد لا إله إلا الله. فآية الكرسي بدأت بهذه الكلمة العظيمة: الله لا إله إلا هو، أي لا معبود بحق سواه. بدأت بالمقصود الأعظم والغاية الأجل التي خلق الخلق لأجلها وأوجدوا لتحقيقها، كما قال رب العالمين: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. لا إله إلا الله نفي وإثبات، وعليهما قيام التوحيد، بل لا قيام للتوحيد إلا على هذين الركنين اللذين دلت عليهما هذه الكلمة العظيمة: النفي والإثبات. النفي العام في أولها لا إله، نفي عام للألوهية عن كل من سوى الله وإبطال لها. لا إله إلا الله إثبات للألوهية بكل معانيها وجميع دلالاتها لله تبارك وتعالى وحده. ولهذا لا يكون المرء موحدا إلا بالقيام بهذين الركنين العظيمين والأصلين المتينين اللذين دلت عليهما هذه الكلمة المباركة: لا إله إلا الله، نفي للعبودية عن كل من سوى الله وإثبات لها بكل معانيها لله وحده. من نفى ولم يثبت لا يكون موحدا، ومن أثبت ولم ينفي لا يكون موحدا، بل لا يكون موحدا إلا بالنفي والإثبات: نفي العبودية عن كل من سوى الله وإثبات العبودية بكل معانيها لله تبارك وتعالى وحده. وبهذا نعلم أن لا إله إلا الله التي صدرت بها آية الكرسي ليست كلمة لا معنى لها، أو لفظة لا مدلول لها، أو قولا لا مضمون له، بل هي كلمة دالة على أعظم المعاني وأجل المقاصد على الإطلاق، وهو توحيد الله تبارك وتعالى وإخلاص الدين له
والبراءة من الشرك كله صغيره وكبيره دقيقه وجليله. لا إله إلا الله، أي لا معبود بحق إلا الله، فهو وحده المعبود بحق ولا معبود بحق سواه. هو جل وعلا الذي يفرد بالعبادة، بالصلاة، بالصيام، بالدعاء، بالتوكل، بالخوف، بالنذر، بالرجاء، بكل عبادة. فأهل لا إله إلا الله حقا لا يدعون إلا الله، ولا يستغيثون إلا بالله، ولا يطلبون المدد إلا من الله، ولا يتوكلون إلا على الله، ولا ينذرون إلا لله، ولا يصرفون شيئا من العبادة إلا لله تبارك وتعالى وحده. هذا هو معنى كلمة التوحيد التي صدرت بها هذه الآية المباركة: الله لا إله إلا هو، أي لا معبود بحق سواه. صدرت بالتوحيد، ثم أتبع هذا التصدير بذكر البراهين والدلائل على أن المعبود بحق ولا معبود بحق سواه هو الله تبارك وتعالى. فذكرت البراهين في هذه الآية، ذكرت ذكرا متناسقا، برهانا يتلوه برهان، وحجة يتبعها حجة، حتى انتظم عقد مبارك وجوهر فريد من براهين التوحيد انتظمتها هذه الآية المباركة العظيمة. فلما ذكر جل وعلا في أولها أنه المعبود بحق ولا معبود بحق سواه، أتبع ذلك بذكر البراهين والدلائل. البرهان الأول من براهين التوحيد في هذه الآية في قوله جل وعلا: الحي. هذا برهان عظيم من براهين التوحيد. فالحي اسم من أسماء الله تبارك وتعالى، دال على الحياة الكاملة التي اتصف بها رب العالمين، الحياة التي لم تسبق بعدم، فهو تبارك وتعالى أول ليس قبله شيء، حياة لا يلحقها فناء، كل شيء هالك إلا وجهه، حياة لا يعتريها نقص أو ضعف أو سنة أو نوم أو تعب أو غير ذلك مما يعتري حياة غيره جل وعلا. فهو جل وعلا الحي، الحياة الكاملة. ومن كان هذا شأنه هو وحده تبارك وتعالى الذي يستحق أن يخص بالعبادة وأن يفرد بالطاعة. ولهذا قال في آية أخرى: وتوكل على الحي الذي لا يموت. وتوكل على الحي الذي لا يموت. أما الحي الذي يموت أو الحي الذي قد مات أو الذي ليس بحي أصلا بل هو جماد من الجمادات، فأي من هؤلاء لا يستحق شيئا من العبادة. وبهذا نعلم تفاهة عقول وحقارة أفكار وعقول من يعبدون غير الله من أناس أموات أو جمادات ليس لها حياة أصلا، يعبدونها ويسألونها ويستغيثون بها ويتوكلون عليها ويطلبون منها حاجاتهم، ويدعون الالتجاء والتوكل على الحي الذي لا يموت تبارك وتعالى. إذن اسمه الحي جل وعلا الدال على كمال حياته، هذا برهان من براهين توحيده ووجوب إخلاص الدين له جل وعلا. البرهان الثاني في قوله سبحانه وتعالى: القيوم. وهذا اسم عظيم من أسمائه تبارك وتعالى، وهو دال على قيوميته جل وعلا. والقيومية التي هي صفة من صفات الله تبارك وتعالى تدل على أمرين: الأمر الأول قيامه سبحانه وتعالى بنفسه، وهذا يدل على كمال غناه سبحانه وتعالى، فهو قائم بنفسه غني عن خلقه جل وعلا. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. وفي الحديث القدسي يقول تعالى: يا عبادي إنكم لن تبلغوا نفعي فتنفعوني ولن تبلغوا ضري فتضروني. فهو جل وعلا قيوم قائم بنفسه غني عن خلقه. والمعنى الآخر الذي تدل عليه قيوميته سبحانه قيامه سبحانه وتعالى بشؤون خلقه، وهذا يدل على كمال قدرته وتدبيره لشؤون الخلق، كما قال عز وجل:
ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره. وكما قال جل وعلا: أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت وجعلوا لله شركاء قل سموهم. وكما قال جل وعلا: إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده. فهو جل وعلا القيوم أي القائم بنفسه، القيوم أي القائم بشؤون خلقه تصرفا وتدبيرا. فمن كان هذا شأنه وهذا وصفه، قيوم قائم بنفسه غني عن خلقه، قيوم قائم بشؤون خلقه، مدبرا متصرفا جل وعلا كيف شاء وبما شاء جل وعلا، فهو وحده المستحق لأن يعبد وأن يخص بالذل والخضوع والالتجاء والانكسار، ولا يصرف شيء من ذلك لأحد سواه. البرهان الثالث في قوله تبارك وتعالى: لا تأخذه سنة ولا نوم، وهذا من أوصافه سبحانه وتعالى أنه جل وعلا منزه عن السنة والنوم. والسنة أول النوم وبداياته وهو النعاس، والنوم معروف. والله تبارك وتعالى حي قيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. ولهذا قال نبينا عليه الصلاة والسلام في الحديث الصحيح، قال: إن الله لا ينام ولا ينبغي له أن ينام، يخفض القسط ويرفعه، يرفع إليه عمل الليل قبل النهار وعمل النهار قبل الليل. قال: حجابه النور لو كشفه لأحرقت سبحات وجهه ما انتهى إليه بصره من خلقه. جل وعلا قيوم، إن الله لا ينام ولا ينبغي له أن ينام. وتنزيهه تبارك وتعالى عن النوم دليل على ثبوت كمال قوته وكمال قدرته وكمال تدبيره سبحانه وتعالى وكمال حياته. لأن القاعدة عند أهل العلم أن كل أمر نفي عن الله تبارك وتعالى في الكتاب والسنة يثبت لله تبارك وتعالى كمال ضده، فنفي السنة والنوم عنه دليل على كمال حياته وكمال قيوميته وكمال قدرته جل وعلا وكمال تدبيره عز وجل. لا تأخذه سنة ولا نوم. من كان هذا شأنه هو المستحق لأن يعبد وأن يخضع له ويذل. أما الذي تأخذه سنة ولا نوم وهو صفة للناس وصفة للأحياء، والنوم فرع التعب، فرع النصب، فرع المشقة. بل يقول ابن القيم رحمة الله عليه كلمة جميلة في بيان ملاذ الدنيا التي يتمتع بها الناس، يقول: كل لذة يتمتع بها الإنسان فهي متولدة عن وجع وتعب. كل لذة يتمتع بها الإنسان متولدة عن وجع وتعب. لذة النوم تكون متى؟ عند شدة التعب. إذا جاء الإنسان متعبا مرهقا أصابه العناء والكد والتعب يجد لذة للنوم. لذة الطعام يجدها عند الجوع، لذة الماء والشراب يجدها عند العطش. إذا كان الإنسان شبعان لا يجد لذة للطعام ولو كان من أهنأ الطعام وأطيبه، ولو كان رويان لا يجد لذة للماء، ولو كان جسمه مرتاح ليس بمتعب لا يجد لذة للنوم. فلذات الدنيا للإنسان فرع عن تعبه. إذن النوم متولد عن تعب، عن حاجة، عن نصب. فمن كان شأنه النوم والتعب والنصب، أيليق بمن كان هذا شأنه أن يصرف له شيء من العبادة أو يعطى شيء من الطاعة والخضوع والذل؟ إذن كونه تبارك وتعالى لا تأخذه سنة ولا نوم هذا من براهين توحيده ودلائل وجوب إخلاص التوحيد له جل وعلا. البرهان الرابع في قوله جل وعلا: له ما في السماوات وما في الأرض. هذا من براهين توحيده سبحانه. له ما في السماوات وما في الأرض أي ملكا وتدبيرا. كل ما في السماوات وما في الأرض ملك لله جل وعلا، وكل ما في السماوات وما في الأرض خاضع لتدبيره وتصرفه جل وعلا. الملك ملكه والخلق خلقه سبحانه وتعالى. هذا من براهين توحيده.
له ما في السماوات وما في الأرض، أي ملكا وتصرفا وتدبيرا. ومن سوى الله جل وعلا لا يملك في السماوات ولا في الأرض مثقال ذرة. قال الله عز وجل: قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له. وقال جل وعلا: والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير. ويقول جل وعلا: قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا. الملك ملك الله سبحانه وتعالى، ولا يوجد أي مخلوق كائنا من كان يملك في هذا الكون مثقال ذرة ملكا استقلاليا. نعم هناك من يملك، لكن ماذا؟ يملك أملاكا ملكها بتمليك رب العالمين لها، بتمليكه إياها رب العالمين. قال الله عز وجل: قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. ومن يملك شيئا في الدنيا فهو صائر إلى أحد أمرين: إما أن يفارقه وما يملك أو يفارقه ما يملك، لا مناص. إما أن يفارقه وما يملك أو يفارقه ما يملك بجائحة أو تلف أو غير ذلك من الأسباب. وملكه لما يملك إنما ملكه بتمليك الله تبارك وتعالى له. الملك ملك الله سبحانه وتعالى، له ما في السماوات وما في الأرض. هذا من الدلائل والبراهين على أنه تبارك وتعالى المستحق لأن يعبد، لأنه سبحانه وتعالى المالك لهذا الكون. أيليق والأمر كذلك أن يسوى به تبارك وتعالى مملوك من مماليكه ومخلوق من مخلوقاته، يسوى به ويعدل به؟ الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون، مع أنه الخالق للسماوات والخالق للأرض والخالق لهذه المخلوقات، ثم يعدل به، يسوى به مخلوق من مخلوقاته ومملوك من مملوكاته سبحانه وتعالى، يسوى بالله تبارك وتعالى ويعدل به جل وعلا. هذا من أبطل الباطل وأظلم الظلم وأكبر الاعتداء. إن الشرك لظلم عظيم، ليس هناك ظلم أفظع ولا أشنع من أن يسوى مملوك من المملوكات ومخلوق من المخلوقات بالرب العظيم والمالك الجليل سبحانه وتعالى. إذن من براهين التوحيد ودلائله قوله جل وعلا: له ما في السماوات وما في الأرض، أي ليس له شريك في ذلك، تفرد بذلك عز وجل. وكما أنه سبحانه تفرد بالملك والخلق والرزق والتدبير والإحياء والإماتة، فالواجب أن يفرد تبارك وتعالى وحده بالعبادة ولا يشرك به شيئا. البرهان الخامس في قوله سبحانه: من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، وهذا برهان عظيم من براهين التوحيد. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، وهذا فيه كمال سلطانه تبارك وتعالى. فلا أحد يستطيع أن يشفع عند الله تبارك وتعالى إلا إذا أذن الله تبارك وتعالى له، فالملك ملك الله. ولهذا قال عز وجل: ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له. وقال جل وعلا: وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى. نبينا عليه الصلاة والسلام يوم القيامة لا يشفع للناس إلا إذا أتاه الإذن الإلهي بعد سجوده لله رب العالمين: ارفع رأسك وسل تعطى واشفع تشفع. لا أحد يشفع عند الله إلا إذا أذن الله سبحانه وتعالى. هذا برهان من براهين التوحيد، وفيه إبطال لما عليه أهل الشرك في القديم والحديث
من التعلق بغير الله تبارك وتعالى، مدعين أنهم وسطاء وشفعاء يقربونهم إلى الله سبحانه وتعالى ويدنونه منه زلفى. قال عز وجل: ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله. وفي الآية الأخرى قالوا: ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى، فأبطل الله ذلك. قال: من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. مهما على شأن الإنسان وارتفع مقامه وكبر جاهه عند الله، لا يملك أن يشفع عند الله سبحانه وتعالى ولو لأقرب قريب. واسمع هذه القصة العجيبة المؤثرة، وقد رواها البخاري في صحيحه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه وأرضاه. قال: يلقى آزر أباه يوم القيامة، يلقى آزر أباه يوم القيامة وعلى وجهه غبرة وقترة، وعلى وجهه غبرة وقترة. يلقى أباه يوم القيامة، يلقى آزر ابنه إبراهيم يوم القيامة، أو قال: يلقى إبراهيم أباه يوم القيامة آزر وعلى وجهه غبرة وقترة، على وجه آزر غبرة وقترة. فيقول إبراهيم الخليل إمام الحنفاء، يقول نبينا عليه الصلاة والسلام حتى نستشعر أكثر الأمر والمقام والجاه والمكانة، يقول عليه الصلاة والسلام: إن الله اتخذني خليلا كما اتخذ إبراهيم خليلا. إبراهيم خليل الرحمن، جاهه عظيم ومكانته عظيمة ومنزلته علية، والذي سيشفع له والده قال: يلقى إبراهيم أباه يوم القيامة وعلى وجهه قترة وغبرة، فيقول له: ألم أقل لك لا تعصيني؟ إبراهيم يقول لوالده: ألم أقل لك لا تعصيني؟ فيقول والده: الآن لا أعصيك. يقول: الآن لا أعصيك، لكن لا تفيد في ذاك الوقت. يقول: الآن لا أعصيك. فيقول إبراهيم متوسلا طالبا من الله سبحانه وتعالى، يقول: يا رب ألم تعدني؟ اسمع ماذا يقول خليل الرحمن شافعا لوالده: يا رب ألم تعدني ألا تخزني يوم يبعثون؟ وأي خزي أخزى من أبي الأبعد. الآن يشفع لوالده: يا رب ألم تقل لي، ألم تعدني ألا تخزني يوم يبعثون؟ وأي خزي أخزى من أبي الأبعد. فيقول الله تبارك وتعالى: إني حرمت الجنة على الكافرين، إني حرمت الجنة على الكافرين. ثم يقول الله له: انظر تحت قدميك. فينظر فإذا بذيخ ملطخ بدمه. الذيخ ذكر الضباع، فإذا بذيخ ملطخ بدمه، يتحول والده على هيئة ذيخ ذكر الضباع، ويؤخذ بقوائمه ويلقى في نار جهنم، ويلقى في نار جهنم. الشفاعة لا تكون إلا بإذن الله، ولا تكون إلا لمن رضيه الله تبارك وتعالى. ولهذا جاء في صحيح البخاري من حديث أبي هريرة عن نبينا عليه الصلاة والسلام أنه ذكر الغلول وعظم شأنه، وقال عليه الصلاة والسلام في خطبة بليغة قال فيها عليه الصلاة والسلام: لا يأتين أيها الناس، لا يأتين أحدكم يوم القيامة وعلى رقبته بعير له رغاء، فيقول: يا رسول الله أغثني، فأقول: لا أملك لك شيئا قد أبلغتك. لا يأتين أحدكم يوم القيامة وعلى رقبته شاة لها ثقاء، فيقول: يا رسول الله أغثني، فأقول: لا أملك لك شيئا قد أبلغتك. لا يأتين أحدكم يوم القيامة وعلى رقبته فرس له حمحمة، فيقول: يا رسول الله أغثني، فأقول: لا أملك لك شيئا قد أبلغتك، إلى آخر الحديث. فباب الشفاعة فيها 3 فصول لا بد من حفظها. الفصل الأول أنه لا أحد يشفع عند الله إلا بإذن الله. الفصل الثاني أنه لا يشفع إلا لمن
رضي الله تبارك وتعالى قوله وعمله. الفصل الثالث لا يرضى تبارك وتعالى إلا عن أهل التوحيد. هذه فصول ثلاثة في الشفاعة يجب أن تحفظ. الفصل الأول لا يشفع أحد عند الله إلا بإذن الله. الفصل الثاني لا يشفع إلا لمن رضي الله قوله وعمله. الفصل الثالث لا يرضى الله إلا عن أهل التوحيد. هذه فصول ثلاثة في الشفاعة لا بد من حفظها. هنا قال من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. السلطان سلطانه والملك ملكه، قل لله الشفاعة جميعا. ولهذا إذا أراد أحد أن ينال الشفاعة فعليه أن يصلح حاله مع الله بإخلاص التوحيد له. ولهذا تأمل السؤال الجميل الذي طرحه أبو هريرة على النبي عليه الصلاة والسلام، والحديث في صحيح مسلم، قال يا رسول الله من أسعد الناس بشفاعتك يوم القيامة؟ من أسعد الناس بشفاعتك يوم القيامة؟ ماذا قال؟ من قال لا إله إلا الله خالصا من قلبه. وفي صحيح مسلم من حديث أبي هريرة قال عليه الصلاة والسلام لكل نبي دعوة مستجابة وإني ادخرت دعوتي شفاعة لأمتي يوم القيامة وإنها، انتبه، وإنها نائلة إن شاء الله من لا يشرك بالله شيئا. لاحظ كلمتين، نائلة إن شاء الله هذا الإذن، من لا يشرك بالله شيئا هذه الرضا عن المشفوع له. فلا بد من الإذن ولا بد من الرضا، ولا يرضى الله تبارك وتعالى إلا عن أهل التوحيد. إذن هذا برهان آخر من براهين التوحيد دل عليه قوله تعالى من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. البرهان الخامس السادس في قوله تبارك وتعالى يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. هذا من براهين التوحيد أنه تبارك وتعالى أحاط علما جل وعلا بكل شيء، وسع كل شيء علما، وأحصى كل شيء عددا، يعلم ما كان وما سيكون وما لم يكن لو كان كيف يكون، يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. أحاط علمه بجميع المخلوقات وبجميع البريات، لا تخفى عليه تبارك وتعالى خافية، يعلم السر وأخفى. أحاط علما بكل شيء جل وعلا. فإحاطة علمه بالمخلوقات دليل على وجوب إخلاص الدين له وإفراده تبارك وتعالى وحده بالعبادة والخضوع له ومراقبته في الأعمال كلها والإخلاص له جل وعلا الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين. فهذا من براهين التوحيد. وتأمل ارتباطا بين قوله له ما في السماوات وما في الأرض وقوله يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. الذي خلق المخلوقات علمه ولا شك محيط بها، وهو القائل سبحانه وتعالى ألا يعلم من خلق؟ فخلقه لها دليل على علمه بها. وهنا يرد في ذهني قصة جميلة جدا ومفيدة ونافعة ذكرها التيمي في كتابه الحجة. يقول أحد الملاحدة أراد أن يشكك بعض الناس فقال لهم أنا أستطيع أن أخلق، ليس رب العالمين هو المتفرد بالخلق، أنا أستطيع أن أخلق، ائتوني بزجاجة. فجيء له بزجاجة ووضع فيها روثا ووضع فيها لحما وخلطها وأحكم غطاءها، ثم قال ائتوني بها بعد 3 أيام. فجاءوا بها وإذا بها ممتلئة ماذا؟ ديدان، ممتلئة من الديدان، والديدان تتساقط منها وقد امتلأت بالديدان. فقال هذه أنا خلقتها. فقال له أحد الحاضرين وهو أصغرهم قال لم يكن أحد ليخلق إلا ويعلم عدد ما خلق وذكورهم من إناثهم وأرزاقهم وآجالهم، فأبن لنا ذلك كله. كم عدد مخلوقاتك؟ كم الذكور من الإناث؟ كم أرزاقهم ما هي؟ وفاة كل واحد منهم متى؟ فبهت الذي كفر، بهت الملحد. فالخلق دليل على ماذا؟ على إحاطة علم الخالق تبارك وتعالى بالمخلوقات. فهو سبحانه وتعالى وسع علمه كل شيء، ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. أحاط علمه تبارك وتعالى بكل شيء
لا تخفى عليه خافية في الأرض ولا في السماء. فهذا من براهين توحيده ودلائل وجوب إخلاص الدين له. البرهان السابع في قوله سبحانه وتعالى: ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وهذا فيه دلالة على ضعف المخلوقات، وأن المخلوق مهما أوتي من العلم فعلمه قاصر ناقص، علم مسبوق بعدم، والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا، وآئل إلى الذهاب، ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا، ويعتريه النقصان والنسيان، ولقد عهدنا إلى آدم من قبل نسي آدم ونسيت ذريته. وأيضا هو في كل ذلك علم قليل، وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. فعلم الإنسان قليل وضعيف وخاسر، فكيف يسوى من هذا شأنه بالرب العظيم والخالق الجليل سبحانه وتعالى؟ البرهان الثامن في قوله سبحانه وتعالى: إلا بما شاء، أي أن الأمور كلها بمشيئة الله سبحانه وتعالى، إلا بما شاء، ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن. وفي القرآن الكريم يا أخوان ما يزيد على 400 آية كلها في ذكر أن الأمور بمشيئته، يرزق من يشاء، يرحم من يشاء، يعز من يشاء، يذل من يشاء، يهب لمن يشاء إناثا، يهب لمن يشاء الذكور. آيات بهذا المعنى تزيد على 400 آية. فكل شيء في هذا الكون بمشيئة الله، الرزق، الموت، الحياة، الطعام، الشراب، كل شيء، كل حركة، كل سكون بمشيئة الله تبارك وتعالى. فالأمر كله بمشيئته. ولهذا يقول الشافعي رحمه الله في أبيات جميلة له في هذا المعنى، يقول: ما شئت، مناجيا رب العالمين، ما شئت كان وإن لم أشأ، وما شئت إن لم تشأ لم يكن، خلقت العباد على ما علمت، وفي العلم يجري الفتى والمسن، على ذا مننت وهذا خذلت وهذا أعنت، وذا لم تعن، فمنهم شقي ومنهم سعيد ومنهم قبيح ومنهم حسن. الأمور كلها بمشيئة الله سبحانه وتعالى. هل يسوى من بيده كل شيء والأمور كلها بمشيئته ومعقودة بقضائه وقدره بمن لا يملك شيئا ولا حول له ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحانه وتعالى؟ البرهان التاسع في قوله سبحانه وتعالى: وسع كرسيه السماوات والأرض. وهذا برهان عظيم وعجيب من براهين التوحيد، وفيه بيان لعظمة الله سبحانه وتعالى. ومما يبين لنا معنى هذا الجزء من الآية ما ورد في مسند الإمام أحمد، وهو حديث حسن بشواهده، عن أبي ذر رضي الله عنه قال: لقيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في البيت الحرام، فقلت له: يا رسول الله، أي آية في كتاب الله أعظم؟ قال: آية الكرسي، الله لا إله إلا هو الحي القيوم. ثم قال عليه الصلاة والسلام: ما السماوات السبع والأراضون في الكرسي إلا كحلقة من حديد ألقيت في فلاة. حلقة من حديد، قطعة من حديد صغيرة رميت في صحراء، ما نسبتها إلى الصحراء؟ يقول عليه الصلاة والسلام: ما السماوات والأراضون في الكرسي إلا كحلقة ألقيت في فلاة، وفضل العرش على الكرسي مثل فضل الكرسي مثل فضل الكرسي على الأراضين والسماوات. فتأمل هذه النسب العجيبة. الكرسي نسبة السماوات والأرض إليه كحلقة من حديد ألقيت في فلاة، والعرش ونسبة الكرسي إلى العرش كحلقة من حديد ألقيت في فلاة. أيضا تأمل النسب في محيطك الذي تعيش فيه، أرضك أنت الذي أنت عليها بما حولها من جبال، ما نسبتها إلى الأراضين؟ لو قارنت ما نسبتها إلى الأراضين؟ أولا ما نسبتها إلى الأرض، ثم ما نسبتها إلى الأراضين، ثم ما نسبتها إلى السماء الدنيا، ثم ما نسبتها إلى السماوات السبع، ثم ما نسبتها إلى الكرسي الذي وسع السماوات والأرض، ثم ما نسبتها إلى العرش العظيم الذي استوى
عليه الرحمن. إذا تفكرت هنا كما قال عليه الصلاة والسلام: تفكروا في آلاء الله ولا تفكروا في الله. إذا تفكرت هنا هداك هذا التفكر إلى عظمة الخالق جل وعلا، عظمة الرب سبحانه وتعالى. هذه مخلوقاته، كرسيه وسع السماوات والأرض، وكرسيه بالنسبة للعرش كحلقة صغيرة من حديد ألقيت في صحراء. هذه النسب تبين لنا عظمة هذه المخلوقات، فكيف بخالقها ومبدعها وموجدها تبارك وتعالى. ولهذا قال بعض العلماء كلمة عجيبة هنا، قال: إن ذكر الكرسي هنا تمهيد وتوطئة لبيان عظمة الرب الذي ختمت به الآية، قوله سبحانه: وهو العلي العظيم. فإذا تأملت هنا هداك هذا التأمل إلى عظمة الخالق سبحانه وتعالى. ثم البرهان العاشر في قوله سبحانه: ولا يؤوده حفظهما، أي لا يثقله سبحانه وتعالى حفظ السماوات والأرض. فهذا دليل على أنه سبحانه وتعالى الحفيظ للسماوات وللأرض ولجميع المخلوقات، ولا يثقله ذلك ولا يعجزه ذلك ولا يكرثه ذلك سبحانه وتعالى وتنزه. ولا يؤوده حفظهما، أي حفظ السماوات والأرض. سبحان الله، هل يسوى المحفوظ بالحافظ؟ كل المخلوقات محفوظة بحفظ الله، فهل يسوى المحفوظ بالحافظ؟ هل يسوى المربوب بالرب؟ هل يسوى المملوك بالملك سبحانه وتعالى؟ هذا يبين لنا تفاهة عقول من يلجؤون إلى غير الله. الثاني 11 والثاني عشر من براهين التوحيد في هذه الآية المباركة العظيمة، آية الكرسي، في قوله جل وعلا: وهو العلي العظيم. فختمت هذه الآية بهذين الاسمين العظيمين لله جل وعلا. أما اسمه العلي فهو دال على علوه تبارك وتعالى على خلقه ذاتا، كما قال سبحانه: الرحمن على العرش استوى، وقهرا كما قال جل وعلا: وهو القاهر فوق عباده، وقدرا كما قال جل وعلا: ما قدر الله حق قدره. فالله عز وجل له علو الذات وعلو القدر وعلو القهر، وعلوه سبحانه وتعالى برهان من براهين توحيده ووجوب إخلاص الدين له. ولهذا قال عز وجل في آية أخرى: ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. فعلوه سبحانه دليل على وجوب إخلاص الدين له وإفراده تبارك وتعالى بالتوحيد. البرهان الأخير في قوله العظيم الذي له العظمة سبحانه وتعالى، عظمة الذات وعظمة الأسماء وعظمة الصفات. واسمه تبارك وتعالى العظيم هو من الأسماء الدالة على معاني عديدة، فمن الأسماء ما يدل على معنى مفرد، ومنها ما يدل على معان عديدة مثل العظيم والسيد والحميد والمجيد وغيرها من الأسماء. فاسمه تبارك وتعالى العظيم دال على عظمته جل وعلا ذاتا وقدرا، وعظمة في الأسماء والصفات، وعظمة في الأفعال. فالعظيم جل وعلا الذي له العظمة يقول سبحانه وتعالى: إزاري والكبرياء ردائي، من نازعني واحدا منهما قذفته في النار. فالعظيم هو الذي يستحق أن يذل له ويخضع وتصرف له أنواع العبادة. ولهذا جاء في الحديث الصحيح أن نبينا عليه الصلاة والسلام كان يقول في ركوعه وسجوده: سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة. فهذه كلمات مختصرة حول هذه الآية العظيمة المباركة، آية الكرسي، وإشارة إلى ما اشتملت عليه من البراهين العظيمة والدلائل البينة الواضحة على وجوب إخلاص الدين له
لله جل وعلا وإفراده تبارك وتعالى بأنواع العبادة ذلا وخضوعا وتذللا وانكسارا ودعاء ورجاء ورغبا ورهبا. وإنا لنسأل الله تبارك وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يرزقنا توحيدا خالصا وإيمانا صادقا وإقبالا على الله تبارك وتعالى، وأن يصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأن يصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأن يصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، وأن يجعل الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شر، وأن يزيننا بزينة الإيمان، وأن يجعلنا هداة مهتدين، وأن يصلح لنا شأننا كله، وأن يغفر لنا ذنبنا كله دقه وجله أوله وآخره سره وعلنه، وأن يغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنه تبارك وتعالى غفور رحيم. وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبد الله ورسوله نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.